معانا النهارده دولة صغيرة جدا جدا، يمكن كتير مننا ما يعرفهاش أو ما يعرفش عنها غير اسمها. كانت مستعمرة برتغالية لحد سنة 1975، ورغم إنها دولة فقيرة إلا إنها بتعتبر أكتر دولة أفريقية استقرار وديمقراطية. أهلا بيكم في قناتكم سفر واستكشاف. هناخدكم في رحلة النهاردة في فيديو صغير عشان نتعرف على دولة صغيرة وهي دولة ساو تومي وبرنسيب. بس قبل ما نروح يا ريت تدعموا الفيديو بلايك، واللي اول مره يشوفنا يشرفنا بالاشتراك وتفعيل الجرس عشان يوصلكوا فيديوهاتنا اول باول. ويلا بينا. جمهوريه ساو تومي وبرنسيب مش مشهوره على لسان الناس، بس نحب نقول لكم انها حاجه كده جنه على الارض من الطبيعه البكر والجمال الخلاب اللي ياخد بصرك. ولو بتدور عليها على الخريطة فنحب نقول لكم إنها دولة أفريقية، بس هي دولة جزرية ملهاش حدود برية مع أي دولة، وأقرب دولة ليها هي الجابون، موجودة في المحيط الأطلنطي في غرب القارة الأفريقية. بتتكون من جزيرتين، الجزيرة الأولى هي ساو تومي ودي بينها وبين الجابون 155 ميل، والجزيرة التانية جزيرة برنسيب بينها وبين الجابون 140 ميل، والمسافة بين جزيرة ساو تومي وجزيرة برنسيب حوالي 87 ميل. الجزيرتين اكتشفهم البرتغاليين في أواخر القرن ال15 في سنة 1475، والجزيرتين دول ما كانش عليهم سكان نهائي، وعملوا المنطقة محطة لتجارة العبيد من أفريقيا للبرتغال وبعدين للمناطق الجديدة في الأمريكتين، وفضلت تحت الاحتلال البرتغالي لحد سنة 1975. ومن ساعة ما استقلت عن البرتغال وهي بتعتبر أكتر دولة مستقرة في القارة السمراء. كمان هي أكتر دولة ديمقراطية في أفريقيا. بيعيش في ساو تومي وبرنسيب 220 ألف نسمة بس، وبيتكلموا اللغة البرتغالية، وبيعتمدوا اعتماد كبير جدا على الزراعة في الاقتصاد بتاعهم، وبيزرعوا القهوة وقصب السكر والكاكاو هو أهم محصول في ساو تومي وبرنسيب، وهو المحصول اللي بيتصدر، لكن قصاد كده بتستورد كل احتياجاتها من بره. معظم المنتجات الغذائية بتستوردها. والعملة بتاعت ساو تومي وبرنسيب هي الدوبرة. 97% من السكان مسيحيين، وفي أقلية في ساو تومي وبرنسيب مسلمين. والعاصمة الرسمية للدولة هي مدينة ساو تومي، وبيعيش فيها تلت السكان تقريبا حوالي 75 ألف نسمة. ومدينة ساو تومي العاصمة موجود فيها كل الهيئات الحكومية، وموجود فيها المدارس والمستشفيات والأسواق التجارية، وفيها مطار ساو تومي الدولي، وفيها جامعة ساو تومي. كمان فيها استاد كبير هو استاد 12 يوليو الوطني. وعلى فكرة المنتخب بتاعهم لعب قبل كده مع المغرب ومع ليبيا ومع نيجيريا في تصفيات البطولات الأفريقية، لكن منتخب ضعيف جدا وعلى قده كده يعني. السياحة في ساو تومي وبرنسيب جميلة جدا لعشاق الطبيعة البكر. الغابات الاستوائية ومزارع القهوة والكاكاو اللي بتملى البلد مناظر فعلا خلابة، والجو عندهم دافي ورطب طول السنة، واكتر وقت مشهور للسياحة عندهم هو شهر ديسمبر، وكمان الفترة من يوليو لسبتمبر بيسموها فترة مراقبة الحيتان. عندهم كمان احتفالات اليوم الوطني او يوم الاستقلال، وده بيكون في 25 يوليو. السياحة الطبيعية او سياحة الشواطئ منتشرة جدا في ساو تومي وبرنسيب، بجد حاجة روعة. شواطئ جميلة والغابات بتوصل لحد الشط. كمان الغابات الاستوائية الجميلة اللي بتستهوي الباحثين من جميع أنحاء العالم للبحث عن أنواع وفصائل من الطيور مش موجودة غير في ساو تومي وبرنسيب، ولسه لحد النهاردة بيكتشفوا فيها أنواع جديدة من الطيور. طبيعة الأرض في ساو تومي وبرنسيب جبال بركانية بتغطيها الغابات الاستوائية، وفيها شوية جبال مناسبة جدا للجماعة اللي بيحبوا التسلق والمغامرة. وبس كده خلصت رحلة النهاردة السريعة في بلد صغيرة وجميلة، واللي وصل لحد هنا يا ريت ما يمشيش من غير ما يدعمنا بلايك واشتراك عشان يوصلكوا كل جديد. ولحد ما نشوفكم في فيديوهات تانية بنستكشف فيها أماكن كتيرة في العالم مع قناتكم سفر واستكشاف. مع السلامة.